الحبيب حبيب أنا. يا حنينة ويا حنينة، يا حنينة، يا حنينة. أهل الهوى بليل الغزل شهدوا لنا، شهدوا لنا. بحياة عينك لا بقى تزيد الحكي، زيد الحكي. لا تروح عني بالعوازل تشتكي، تشتكي. ما سألتني بهالعمر مرة شو بكي. كيف بدك يا حلو اسأل قلبي. ليموني علموني شامي والله، وانا احبابي هجروني يا دخيل الله، يا دخيل الله، يا دخيل الله، يا لبيس الألماس قلبك قاسي، حبك وجعني راسي يا دخيل الله، يا دخيل الله، يا دخيل الله. قالوا لي كن وانا رايح جن احبابي يما يا يما نار بروس الجبال. قالوا لي كن وانا رايح جن احبابي يما يا يما نار بروس الجبال. احبابي يما تركوني وراحوا بعيد ونسيوني، وبعده حبهم على بالي نار بروس الجبال. على بلد الشام وديني بلد الأحباب، بلد الهوى، من بيت الشام اسقيني دوبني الشوق الهوى. على بلد الشام وديني، على بلد الشام وديني. شو القصة؟ والله ما له بالعادة سكر الحمام بهالوقت. مو صار ما مسكر شيء. السلام ورحمة الله عيوني. ما في، أحسن شيء روح على المضافة اتصل بأختي مسخر وافهم منها، أكيد في شيء. لا حول ولا قوة إلا بالله. لك شو عم بيصير بالحمام؟ شو عم بيصير؟ والله رح اجن. لك وين راحوا العالم؟ وين راحوا الناس؟ وينه ابو صخر؟ نوري وينه؟ لك حدا يسمعني صوته. ابعدك عني. بسم الله الرحمن الرحيم. مين انت عمي؟ أنا عفريت الحمامات الأحمر. عفريت الحمامات الأحمر؟ وشو بدك مني؟ أنت يا أبو شرارة، عرفنا وتحصنا وتطصنا إنه بدك تجوز ابنك شرارة لوحدة اسمها ابتهال. مزبوط مزبوط. أي وحدة مخاويتنا نحن الجان والعفاريت. إن وين جاي وفايت وين عاطل؟ قبل سألت بعرف الأميني، لك ليش مسكر الحمام؟ قال لي والله ما بعرف، أنا مثلك مشغول بالي. الله يستر. بعين الله، لا إن شاء الله خير. خير مسكر. مزبوط مسكر الباب. أختي معك مفتاح الحمام؟ لك بس ما كون نسيانته مثل العادة. الله يرضى عليك، كيف عم تعمليها بسخار؟ هذا شحفط ساقط الكبير. الله يسلم الايدين. انه ما عرفتي لي اخي ابو صخر وين راح؟ لا والله، بس احتمال يكون نزل على السوق، شنو انا موصيته على شوية اغراض. اختي عم بيطق بس ما عم يفتح. انت متاكدة انه هذا الصايد تبع الحمام؟ اكيد ما في غيره. لا حول ولا قوة الا بالله، معناها مسكر من جوا. اكيد، ايش كان ما عم يفتح من برا. اختي قلك وقفتك هون ما حلوة بالحاره يعني، روحي على البيت، وش كان صار شيء جديد معي بعود انا بخبرك. طيب بس دخيلك يا مختار، والله قلبي قمطني على ابو صخر، ليكون صاير له شيء ومنا دريانين. وكلي الله اختي مسخر، وكلي الله، ان شاء الله ما في الا الخير. تفضلي خذي هذا معك. الله يستر. السلامة اختي، الله معك، مع السلامة، مع السلامة. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اطلع اطلع لشوف، اطلع اطلع، عامل لي جني كمان. شوفي شوفي. لك مو انت اجير الحمام اللي كنت مربوط بجنزير وعم تبايق كنادر الزباين؟ وليش عملت هيك؟ لك ابني انت مجنون؟ لا ماني مجنون، بس حبيت خوفك من ابتهال وبعدك عنه. وانت شو خصك بالبنت؟ لك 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 ليك وعلى الحكي ليك، على شو خصني؟ انا طالبها من المعلم ابو صخر وحاكي فيها. قوم قوم مش عيل الضوء لشوف، قوم. لك قوم. مرحبا مختار. اهلين اهلين ابو داوود. اهلين وسهلين. مرحبا عم مختار. اهلين بنتي، اهلين. شو جابك؟ شو بدك هيك؟ انت ليش واقف هون؟ لا بنتي شو بدك؟ خلصيني. ام نعيم شبها؟ قالت لي امرق لعند اخوها، قل له انه هي بدها اياه. ايه مش كان شفت له برغوت بخبره انا، روحي كسري. شوفي عمي. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم، بنتي ما في شيء، الحمام مسكر، اخذينه جماعة حاجزينه، عندهم عرس ولا كتب كتاب، ما بدهم حدا من الغربة يفوت لعندهم. فهمنا؟ ايوه. اكتسر ليش واقفين؟ خاطرك. سلامي. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، الله يسواك يا ابو صخر، والله ما في بالعادة. ليش تلا شيخ البالي؟ بس اللي بدي اعرفه مين اللي دلك على هالبنت لحتى تجي تخطبها لابنك؟ طليقتي ام ابني شرارة دقدست على البنت وعرفت انها آدمية ومترباية وبنت عالم وناس، وانا بدي اخطب لابني ومالي مصدق امتى الاقي بنت حلال تقبل فيه. شو هالحكي؟ يعني ابتهال مع خبر وقبلت تتجوز ابنك شرارة؟ شلون لكن عمي؟ أنا بروح بطلب لابني بلا ما تكون البنت موافقة؟ لا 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 يا ابتهال، لا هيك بتبيعي الغالي بقشرة بصلة. شو عم تقول؟ ابني شرارة قشرة بصلة؟ ايه يا سيدي قشرة بصلة، واللي بده يقرب من ابتهال بدي بلبس عيونها تنتين. لمين هالحكي ولا خرطوش؟ لا لك انت وللأكبر منك كمان. الظاهر بدك شي كفين حتى تعرف تحكي منيح مع ابو شرارة. عليم الله بحفر لك هون بالحمام وبقبرك من غير ما حدا يدرى. لك انا ابو شرارة، انا ملقح نص اهل الحارة. ولك شي بيهوي واذا عم تتقاوى على الاموات وملقح الاموات، ولك انا خرطوش، ولك انا ملقح الطيبين لعيونك يا ابتهال. اهلين ابو فهمي، اهلين، خير ان شاء الله. شافك واقف قدام الحمام، ما تفوت. وينك يا ابو صخر؟ شغلت لي بالي يا اخي، وين بدي فوت على الحمام؟ مسكر باب الحمام. شلون يا بي؟ وانت مو مبين حضرتك، شغلت لي بالي. شلون مسكر باب الحمام؟ مسكر، جبت اختي ام صخر من البيت وفتحناه بالسائط وما فتح يا اخي. ايه ايه لك نوري، يا نوري فرفور، لك ابو جهدي. عم شو هاد؟ شو هاد؟ شو اللي عم يصير؟ ما بعرف، ندهت لهم ما حدا رد علي، كانه ما في حدا. قال عم بيقول لي انه هذا الولد خرطوش عامل له شي لعبه. إيه لا ابو صخر، لا ابو صخر، صلي على النبي، لا تحطه برقبة هذا اليتيم، انت بايدك ربطته بالجنزير، شلون بده يتحرك؟ لك والله ما بعرف، لك شلون يعني هيك صار هيك؟ ولا هلا مفتاح باب الحريم معي، خلينا نفوت نشوف شو القصة من الاول. يلا شري. تعال تعال هون شوف، تعالي. تعال. بوس ايدك يا ابو شرارة تفكني، انا ما كان قصدي اني ضايقك. مشان تعرف انه اللعب مع ابو شرارة والقبر سوا. التوبة التوبة، هاي بس التوبة، ما حعيدها، ما بعيدها انا خلص نهائيا. القصة وما هنالك اني انا ما بدي تروح ابتهاله مني، انا حاكي فيها مع المعلم ابو صخر، ما بدي اياها تروح لابنائك. انت حاكي فيها مزبوط، بس مالك قاري فاتحتها، والرأي والبت بهيك موضوع للبنت. يا اخي بركة ما بدها اياك، بتاخذها بالقوة؟ معك حق، إذا ابتهاله موافقة على ابنك إن شاء الله ألف مبروك. ايوه هلا صرت تفهم. يا بنتي يا ابتهال، هالكلام اللي عم تحكيه عن ام نعيم وبرغوت ما خرط مشطي. بدك تقولي لي شو عم تساوي هون ولا لا؟ بزعل منك. ها؟ ايه خلص بحكي. الله يوفقك تفكني يا ابو شرارة، الله يوفقك، الله يوفقك، الله يوفقك. ما رح افكك، لا تقلي شو عملت حتى هربت الشغيلة والزباين من هون. ما عملت شيء، هن شوية الريس. الريس؟ هيك لكان يا بنتي، انت بعتي لابو شرارة مشان يدس نبضي اذا بعطيكي لابنه ولا لا. بصراحة عمي فكرتك شلت الفكرة من راسك. الله عليك يا ابتهال، يعني ما بدك خرطوش يروح من بين ايديكي. شوفي يا بنتي، هذا الموضوع بخصك إليك، أنا ما علي غير إنه أنصحك. فهمها بصخر، فهمها، البنت بدها خرطوش. خلاص اليوم بنقرا فاتحتك على خرطوش، وإن كان ما بعرف شو عامل هالولد هذا بالحمام جوا. هذا أكيد كامش عمي أبو شرارة وعلقان معه بعد ما عرف إنه طلبني لابنه. الله يجيرك يا أبو شرارة من هالعلقة. معناتها أنت اللي هربت أبو نمر ونوري ورضا وبقية الشغيلة والزباين من شان تعمل لي عفريت وتخوفني. بوس ايدك يا أبو شرارة، تلاقيني دوبارة لهالمصيبة. والله نعرف معلمي أبو صخر إني عملت هيك ليقلعني برات الحمام ويمكن برات الحارة ويمكن برات الحياة. شو ها؟ لك شو ها؟ أنا عامل حسابي بشيء عم طلع شيء ثاني. بختار أبو صخر، شلون فتوا لهون؟ من باب الحريم. مين قافل الباب من جوا؟ هي أنا معلمي كنت مفكر إنه في حرامي هون جوا. بعد ما راح نوري شفت لقيت شو اسمه هذا أبو شرارة نايم بالجواني. ما يا ولد، من اليوم تعتبر حالك لا فاتحتك مقرية على ابتهال. شو ها؟ شو في لك؟ شو عم بيصير؟ حدا يفهمني يا جماعة، شو القصة؟ لا في قصة ولا في شيء، ابتهال بدها اياك الك، مو لابني شرارة. ما فهم شيء، حدا يفهمني. ابتهال تاي يا بنتي تاي. ابتهالو. ابني خرطوش بوشة فريرة لعند ابو عمر البغشاتي، وصيه على صدر بقلاوة. خليه يبعته لعندي على البيت بعد العشاء. من كل عقلك مختار، وشلون بدي اروح جيبهم ومثل الفريرة وانا شوفت عينك هون مربوط؟ ابو شرارة اتركه. ابتهال روحي انت فكي. ابتهالو لك تأمريني ما برا إلهي، لك رموش الغزال رموشك، ابتهال أنا خرطوشك. روزانا روزانا بالليل حالة فيها، شو عملت الروزانا؟ الله يجازيك. السلام عليكم. علي سطيف. وعليكم السلام ورحمة الله. يا رايحين ع حالة حبي معكم راح. جبناك بكل شو فرحت لك يا خرطوش، ان شاء الله الف مبروك. الله يبارك فيك يا عيب، شو معذب حالك؟ يلا ما اخذت حالي. لك عود شو انا هلا مضيفك. بس انا محلك لا ما بطلع هالوسط نوب. لك لك ليك على هالحكي ليك، وليش ما؟ لك يا اخي واحد اندبوري مثل حكايتك، شو بده بالجواز؟ الجواز بده مصاريف، لكن عمي بيت واغراض بيت ونقد بنت شباب. العمى شو ها؟ الرجال اذا كان يبعث لك قتلك الهي اخذ حبه يعني. لا والله الرجال اذا كان جيبته فاضي ما في يفوت لعند المرأة، عد على ايدك، عد على ايدك، كم ولد رح تجيب انت؟ 7 ب3 5 بنات صرنا 23، وانت ومرتك صرتوا 25، هذا الشيء بده مصاريف. لا تقولها، قلناها. الله لا يوفق. الله يسلمك. أنا ما كان فكري انه الجواز كل هالشيء هيك صعبة. فكري انه جوازة يعني الواحد جوازة، بس لا حبيبي لا. انت فكرك يعني راح ابقى اجير حمام عند ابو صخر؟ لا ممكن، لا ممكن هذا الكلام. انا بكره باسلوباتي وفهلوياتي هيك رح يصير معي خيرات الله مصريات. لك شغله بس بدها تشغيل دماغ. يبعث لك قال لك الهي، لك قوم شبك، هلا تشغيل دماغ رح يجيب لك بيت. لك شبنا خرطوش شبنا، والله انا بحبها والله. لكن الشغل بالعطارة ومع الزهورات والزبزبيل واليانسون رح يجوزك يا بعدي. ما عرفتك سيدي، بنتعرف. خرطوش حمدي. ان شاء الله الف مبروك يا ابتهالو. الله يبارك فيكي. إلهي وانت جاهي يبعث لك ابن الحلال اللي يسر قلبك وخاطرك يا نسمة. من تمك يا باب السما يا حق. آمين. السلام عليكم معلمتي. شو ليش متأخرة اليوم على غير العادة؟ خير يا طير. لا تواخذيني معلمتي، بس راحت علي نومي. راحت عليكي نومي ولا عم تفكري بخرطوش بعد ما انقرت فاتحتك عليه امبارح؟ ما بتصدقي يا ابتهال قديش فرحت لك، والله من صمصيم قلبي فرحت. والله ما رح انسى معروفك انت ومعلمي ابو صخر طول عمري، انتو سندي واهلي وناسي. يا بنتي شو هالحكي؟ انت بغلاوة بناتي، واللي بيرميكي بوردة برميه بالنار، وحياة عينك في نسوان وراكي بينشد الظهر فيهم. الله يخلي لي اياكي يا ميمتي. تسلمي لقلبي يا حق. شو اجت جميلة؟ جميلة جوا وعم بتقص الضرصانة للزبونة. ما شاء الله حولها وحواليها هالجميلة، تعلمت القص بسرعة. لك ابتهال، هلا انت ما بتخافي تسرق منك جميلة الكار وتصير احسن منك وتاخذ لك الزباين يعني؟ لا يو، هي رزقة ومقسومة عند رب العالمين، يعني ما حدا بياخذ غير رزقته. ويشهد الله انه جميلة مثل اختي وانا بحبها كومايات كومايات، لحالها قصتها المسكينة. اي والله بتبكي الحجر. اي والله هالمرة قصتها بتحرق القلب، قصتها غريبة عجيبة. الله كريم معلمتي، الله كريم. يبعت لي حمى، في زباين وموعدتهم من امبارح وتعوقت عليهم، لازم فوت غير اواعيي. عن اذنك معلمتي. اذنك معك تقبريني. آخ، لو عندي شب بعمرك يا ابتهال والله ما كنت وفرتك منه، على قد ما انك راكزه وفهيمه وعاقله. اعطيني ترخيصك لشوف. ترخيص شو؟ ترخيص بمزاولة المهنة. وامتى طلع هالفرمان ها؟ رح طلع من زمان. شو انت مالك عايش في هالبلد هي ها؟ ما بيحق لأي مخلوق انه يمارس أي مهنة بدون ترخيص من البلدية. لا والله ما بعرف، أبي اشتغل بهاي الدكانة 35 سنة، 25 سنة الله يرحمه، وأنا من بعده كمان اشتغلت لي شي 25 سنة الله يرحمني، بعمري ما سمعت بهذا الترخيص. لكن موسي حط لي برات الدكان وشمع له اياها بالشمع الاحمر. طول بالك يا ركان، طول بالك يا ولدي، مسترع مشان الله تقطع لي برزتي، مشان الله يا ولدي والله ما عملت شيء ولا على قطع الاعناق ولا الارزاق. اصواتكم طالعه؟ خير؟ شو في؟ والله دخيلك يا ابو صخر، دخيلك لحالي ايدي بزنارك، بدي يسكروا دكاني بالشمع الملون. خير ابو نجم، شو في؟ فاتح دكانته بدون ترخيص نظامي. اكيد حضرتك تريد الفرمان يا ابو صخر. هاي معك حق فيها يا بي. خلص اعتبر حمدي بكفالتي انا، واعتبارا من بكره بيبدا بيطالع ترخيص الدكان. ايه من بكره ان شاء الله رح اشتغل فيها، ودي على قامتي. هي المعلم ابو صخر كفلني. ماشي، اذا المعلم ابو صخر كفلك معناتها ما عاد لنا حكي بنوب. شرف نشرب فنجان قهوه يا عبد المختار. ماني فاضي يا ابو صخر، بدي ابرم على دكاكين الحارة دكاني دكاني، ويا ويلو اللي ما معه ترخيص نظامي. هلا بيصير شيء اذا شربت فنجان قهوة بعدين درت على دكان دكان؟ يا شرف اكيد ما بيصير شيء. ركان يا سيدي. هاي شو يلا يلا. يبعث لك مو بس قلك ورفسه وقلة وحاره سد، يبعث لك كل شيء إلى ولك منين طلعت لي بقصة الترخيص يا ابو نجم؟ الحمام تبهدلنا تشرشحنا. تفضلي خالتي ام فهمي. يسلمون الهي، عقبال ما نفرح فيكي. الله يسلمك. تفضلي معلمتي، عاوزه شيء؟ سلامة قلبك. الله يسلمك. يا ستي امبارح عملت أكلة محاشي مشكلة، كوسة على باذنجان على فليفلة، بتاخد العقل، تاكلي أصابعك وراها. على قطعتك شهيتيني. سمعت امبارح كان عندكم عزيمة غدا يا درصانة. ايه والله كنت عازمة اخته لأبو فهمي وجوزها، عروس جديدة انكتب كتابها من قيمة شهر، وهلا عم يجهزوا حالهم بدهم يسافروا على بنزويلا. يو وين هي بنزويلا بلا صغرى؟ شو بيعرفني؟ بلد بعيدة كتير، بيروحوا لها بالباخرة من بيروت. وشو بدهم بهديك البلاد اللي بآخر معامر الله دخله؟ يا ستي العريس شغله هنيك، عنده فبركة قمايش كبيرة كتير. على سيرة القماش، قدريتي انه ام فوزي عم بتبيع قماش غير شكل؟ شحة جوا مع البنات. يو ام فوزي عم تبيع قمايش؟ اي شو بفهمها ام فوزي بالقمايش؟ قال عم تتعامل مع تاجر كبير بالسوق. شوفي هالقماش اللي جبتها، هي اخذتها منها. يا عيني حلوة كتير. قديش حسبت لك الدراع؟ حسبت لي الدراع بليرتين، بس نزلت لها اياهم بعدين لليرة ونص وحياة عينك. يو معقولة بعتك اياها بهالسعر؟ غالية ما هيك؟ قلت لها هالحكي ما صدقتني. هلا بس تطلع من جوا بدي رجع لها اياها، شنو انا ما بحب حدا يضحك علي، وخص نص انها عامله حالها صديقتي ورفيقتي وعشرة عمر بيناتنا. يو لك شو بك انبحتي؟ بالعكس بايعتك اياها رخيصة كتير. شو هي رخيصة ما رخيصة مفهمين؟ لك مثل ما عم اقول لك هذا القماش غالي كتير، حق الدراع منه بالسوق ما بيقل عن 3-4 ليرات. لا يو مفهمي اكيد عم تمزحي. لا ما عم بمزح، إذا بدك بنوصل أنا وياكي على السوق قبل ما تحس علينا، ومنسوم القماش عند أكثر من تاجر. بس وينك أم صخر؟ لا تقلي لها إنك دقدستي عن حق القمايش، مو حلوة بحقها. لا يوم أحلاني إلا وإيش كان طلع الحكي مزبوط. إيه بدي أشتري قماشتين لبنتين التنتين. لك وين صرت؟ لك عمدي وين صرت؟ ما تسمع صوتك، سمعني صوتك. اتركني بهمي عزو، يستر على عرضك. شغلة هالترخيص بعت لها قتلة، رح تجنني. لك شو قصة الترخيص هاي؟ ما طول عمرك يا زلمة عايش هون بدون ترخيص وما حدا اخذ وعطى معك، شو صار هلا؟ هذا اكيد واحد من حلال بالحارة وازز عليكم، مبينة واضحة اشكر. اهلين اهلين بخرطوش. اهلين عزوز. لك اهلين اهلين بالعريس. لك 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 يا خراب بيت انت، انت ما في شيء بخفى عليك بالحارة، ولك خيي انت وعمه، كيف ما تكون مفتي؟ لك انا بدرى بكل شيء بالحارة، بس بدي خبرك شغلة. انا زعلان منك. لا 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 لا، ليه؟ ايه عرفت توقعت، لا يكون لاني ما عزمتك انه تعرف فاتحتي. لا لا ما دخل فاتحتك، بس اجاني خبر انك بوصي ابو عمر البغجاتي على صينية بقلاوة، مو عازم حسابي ولا قطعة. لك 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 لك، انا ما احسب حسابك بالبقلاوة، معقولة شو الحكي هذا يا عزوز؟ هلا بتروح معي على القطعة بتاخذ عوض القطعة، قطعتين. طب يلا امشي. طول بالك طول بالك انتو يا لوين رايحين؟ بدي اروح لعند الاوضة نضيفه وقطعة بقلاوة لعزوز، ما تاكل هم، رح نضيفك كمان لك، عامل حسابك وقطعة بقلاوة، مع انك ما بتستاهل، بس بركي بتطول لك شوي لان مستحيل تصير تفكر، على قليلي بتصير بتطول. رح اقتل حالي، اخي رميت الفتنة وسوست براسي وماشي. فتنة شو؟ بدك تحكي لي مين وازز علي لابو نجم مشان موضوع الترخيص؟ احكي اذا بتعرف. او شو بيعرفني انا مين وازز عليه؟ بس تعرف حمدي هالشغلة مو لله بنو، لك ما هيك عزوز ولا انا غلطان؟ يا ويلي لو البقلاوات شو طيبين. لا سيدي ما لا غلطان، ما لا غلطان منو بعليم الله، ما في حدا بكل هالحارة بيطيقه. بتعرف هيك؟ معلش لا تزعل مني حمدي لانه غليظ. ما عليك مؤاخذة يا اخي عزو، ما عليك مؤاخذة، ما بيأثر، خذ راحتك. هو بخيل وسائل وكحتوت وقليل الادب. لك. هي رأي شخص حكيم كعزوز، ففتلها منيح براسك ودورها وعرف مين غريمك بهالحارة هي. لك يا أخي شغلة باينة، يلي عمل فيها هالشي بده يبيعوا اللي فوقه واللي تحته لحتى يطلع الترخيص. بس الحق بايده، لا تزعل مني عمدي لانه فعلا غليظ. لا اله الا الله. والله بري عليك يا عزوز، بري عليك، بري بتلقطع على الطاير انت، ما مش غيرك. يعني ليش انا هلا فهموني، ليش هلا خصنص، هلا خصنص، خصنص هلا عم نجي بتذكر موضوع الترخيص، فهموني. ايوه مزبوط مزبوط، معناتها في إنا. ها بلشت تفكر غريب يا عزوز، لازم نمشي بسرعة. يا بتلحق يا ما بتلحق، يا ما بتلحق يا ما بتلحق، يا ما بتلحق البقلاوة. بلا يا عيني. العمى على هالقصة، معقول في حدا دازز علي لأبو نجم وحاططني براسه؟ لك منو ها؟ ايوه هذا أبو صخر، ما في غيره. لا لا، شو أبو صخر؟ أبو صخر ما بيعملها بعد ما تصالحنا وتباوسنا. لكان مين؟ أبو، ايوه أبو تيسير العربجي، ما في غيره. يبعت لك قتلك يا أبو تيسير، هذا هو، هذا هو حاططني براسه بعد ما طلبت أمه. هي قطع عمرك. بري عليك، بري عليك يا عزيز، فهمت علي على الطاير. أنا بعجبك خرطوش، بتعرف هلا شو رح يصير فيه؟ هلا طول الليل ما رح ينام، هو عم يفكر مين غريبه بالحارة. شفيقة، شو؟ شوفي هي مو لابقت لي؟ لا مو لابقت لك. شوفي شوفي هي تول وما تول، عرايسية. خرج بنتك خدي ضبيها مش عن جهازها. اي يلا هاتي لأني هاتي لشوف هي علي. لك هي إلي جميلة، شوفي هي شو رأيك فيها؟ ما حلوة؟ والله كثير حلوة. وينك ابتهال؟ بس أنا عم شوف هي، شوفي شلون بربقتي لشو، والله كثير حلوة بتلبق لك. لك تقبريني، خدي التنتين، خدي التنتين. لا معلش خالتي ام فوزي، بتنقي وحدة بس بتكفي هلا. ايه خالتي ام فوزي شو رأيك فيها؟ ما حلوة؟ كثير حلوة، خدي يلي بدك إياه كمان، خدي. إن شاء الله ما بتعدم. حاخذ هي لك. ايه يلا خدي. إيش رايح لهن البنيات؟ قدرانات يشترن قطعة قماش ويخيطنها، وأنا من سنين ما اشتريت لي شي، لا ليا ولا للولاد. يلا الله كريم، يطيب إن شاء الله أبو راتب ويرجع على شغله ويشتري لي هدوم ليا وللولاد ذات. المهم إنه نحن عايشين وقدرانين ناكل لقمتنا بعرق جبيننا. والله يطول لي بعمرك يا رب يا أبو راتب. خير حمدي، بعد خبر وراي، في عندك شي نقلة للدكان شي محل؟ لا ما في عندي نقلة للدكانة، حتى إذا كان في نقلة للدكانة أكيد ما حنفعك، لأنه بهالحالة تنفيعة الغريب أحسن من تنفيعته. شباب حمدي، ليش هيك عم تحكي معي؟ شنو أنا نقوزي؟ يو دير بالك دير بالك لا تفجر هو تنقوزي، بعت لي قتلك إلهي، يعني ما بتعرف شو عامل. لا ما بعرف. ما بتعرف؟ العمى ما بيعرف. لك أنا شو عامل لك حتى تخبر أبو نجم إني مو عامل ترخيص للدكانة؟ طول بالك ولا تاخذني بالهيلمة، شنو أنا؟ نقوزي، فهمناها أخي. ايوه بقى شو عم تعمل لي أبو نجم وترخيص ما بعرف مدري شو؟ ايوه قلت لي، يعني مو أنت مخبر عني يسكروا لي الدكانة بالشمع الأحمر. عمي لا تبلينا بحالك، الله يرضى عليك، أنا لا بعرف لا شمع أحمر ولا شمع أخضر ولا حارة الشماعين، وأنا ماشي شنو لأنه أنا نقست منك، قال أحمر وأخضر، قال اضرب بهالسحنة. يو يعني سحنتك أحلى. والله ظلمنا له هالأبو تيسير، والله يبعث لي قتله إلهي. لكن مين مخبر عني لأبو نجم؟ ما في غيرك يا نوري الأندبوري، طول عمرك بتكرهني. بسيطة بسيطة يا نوري. تعالي شوف انت شو نقيتي؟ أنا نقيت هاي لون الفستقي، يا ظريفة. وانتي؟ وأنا نقيت هاي. ايه لون الزهر هذا بفك القهر. وانتي عيني؟ أحمر. يا عليكي شو مزوقة. وانتي عيني؟ نقيت هاي عرس بنتي. بدك تتجوز؟ إن شاء الله إلهي ألف مبروك يا حاج. خالتي خدي شوفي لي هالقماشة. إيه عليكي طلعتي قمر، طلعتي قمر، إن شاء الله تلبسيها على الأسكي. إن شاء الله. الله يخليك خليها عندك. لك مو على عيني. ها وي امتى؟ بدك تسلمي لي. والله ما عم صدق عيوني يا عم فهمي انه سعر دراع القماش هذيك الحسبة. ايه قلت لك مراعيتك كثير. معناتها بدي اشتري قماشتين ثانيات لبناتي كمان. انا كمان سعرهم عجبني كثير. اهلين اهلين معلمتي، شلونك؟ شو الاخبار؟ صار شي بغيابي نشميه؟ لا بس بي 7 زبونات، حاسبت لك اياهم وحطيت لك المصاري بالدرج. تريدين شيء ثاني؟ سلامتك، يعطيك العافية، ارجعي لشغلك. الله يعافيك. ليكي ليكي النسوان متجمعين على ام فوزي. رح اندهلها لهون قبل ما تنفق بضاعتها وما عاد نلاقي عندها طلبنا ونصفى على الفضل. بس وينك ام صخر؟ لا تفاصليها خطي، بتكون يا دوب ربحانه كم قرش بالدراع. فهمت عليكي يا ام فوزي. نعم ام صخر. نعم. تعي عاوزتك تشكلي قاسي وجيبي القماش معك. لك مو على عيني وراسي. يلا يا جماعة عن اذنكم، بس راجعت لكم. ها راجعه انا. لك انت مجنون شي؟ لكان انا بدي اروح خبر ابو نجم انك عم تشتغل بهي الدكانه بلا ترخيص. ايه انت قرعك ونادبك يا عيب الشوم عليك. ليش انا شو معرفني انه عم تشتغل بهي الدكانه بلا ترخيص؟ بس فعلا صدقوا اللي قالوا الاعل زينة للبني ادم. ماشي. العمى يتخ بدني الهي زعلته لنور. مو هو، مو هو ماله علاقة. لك مين بده يخرب لي بيتي؟ لك مين؟ يو ابو العناتر، ما في غيرك يا ابو العناتر. يبعت لك عدلك يا ابو العناتر. بسيطة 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 يا ابو العناتر. هلا اتركي من ايدك وركزي معي، ليش لتتضايق؟ يعني كلياتنا بنعرف حالتها، عم تركض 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 وما عم بتلحق. بقى حرام اذا اشترينا قطعة هالقماشه وفرحناها فيها. طب روحي نقي لها انت قطعة قماشة وشوفي شو بيطلع علي وخبريني. إذا أنتم هيك شايفين أنا موافقة، بعدين نشمية مثل أختنا وعشرة عمر بيننا وبينها. لكن رايحة نقي لها قطعة قماشة للمفاجأة. لك الله يخلي لي إياكم يا رب. ليك ابو العناتر، هن كلمتين وحطن حلقة بإذنك. اوعى تفكر انه هالشوارب اللي بخلقتك بيعملوك زلمة، عم تفهم؟ تحكي معي إلي؟ ايه نعم سيدي، عم احكي معك، عم احكي معك. انا كنت حبك، يشهد الله، كنت حبك لانك قبضاي، اما تصير دعسوس لابو نجم، لا هي ما حبيتها منك منو. شيء حمدي، لك حمدي، لك هالحكي هذا كله اللي عم بتحكيه معي انا، انا ولا مع حدا غيري؟ ايه معك معك انت ابو العناتر، يبعت لك رفسه الهي، شو ما بتسمع، طرشت طرشت، شو صار لك؟ عم احكي معك انت. لك لك انا شو عامل لك؟ ها؟ بشو جعزك؟ شوف هو الشهادة لله، انا ما كنت مجعوز منك قبل هلا، بس هلا صرت مجعوز منك خير الله. لك حمدي، لك انا داسوس لاب نجم يا علي الحلال، هلا لا امشط فيك ارض الدكان وارض الحارة، ما خليك الا ملقح بالفرشه. طول طول بالك. ايوه مو معك عم احكي، مو معك، فهمتي غلط عم. ايه يلا علي. لبست شيء. ايه ابتهال، شو تريدين؟ قال طلبتيني. ايه قربانك، مو بس انا طالبتك، نحن طالبينك. خير؟ صاير شيء بتجواني؟ لا يو، ما صاير ما في شيء، بس نحن حبينا نهديك هالقماشه. هاي ليا؟ بس أنا ماني بحاجة، عليش؟ الهدية فيها ليش؟ نحن عشرة عمر بيناتنا، وحبينا نهديك هالقماشة وتفصيلتها، أنا وابتهال وشفيقة. بدك كلمة الحق نشمية، قد صرنا بنشتغل مع بعض بالحمام، بحياتنا ما شفنا منك الزاحلة، وكل عمرنا بنتعامل مثل الإخوات. وأنت مسابقة معنا بعمل الخير، وشو ما عملنا ما منكافيكي. بقى شو قلتي نشمية؟ رح تكسري بخاطرنا وما تقبليها منا؟ شلون ما اقبلها منكم؟ وأنا أحسكم مثل خواتي. عن جد خجلتوني. ايه ما تقولي شيء، ما تقولي غير الله يديم المحبة بيناتنا. آمين. إن شاء الله بتهريها بالهنا. عن جد أنا عارفة أنا شو حبيبتي، بس من قربانكم. مشتاق. وجيراني هلا هلا من عينيك ما شاء الله، على راسك علامة بوسة لخاطر الله. هلا. لعما مين فاسد علي لابو نجم؟ يبلاك بقل الهي، ماشي ما بشوفك بدي خربطك، اصلا انا وحدو. لاقي عندك قطن لك حمدي؟ ليش خير ان شاء الله؟ اجت ساعتي مشان شو القطن؟ لك عندي زبون ملقحة عم غسله، بقى خلصت تغسيلته وسالت اهل الميت عندكم قطن؟ قال ما في. بقى يا سيدي بيلتقى قطن، بيلتقى. عندك غير سيره؟ لا ما عندي، وحط لي قنينه عطر. اي على راسي. قد ايه بصير حسابي؟ لا اخذناها من صاير نص ليرة، خلينا علينا. سجلوا على الحساب. يبعث له قتله هالدفتر ان شاء الله. بيلتقى عندك شندي؟ لك وليش مستعجل على الحساب لك حمدي؟ ليش؟ ليش؟ كلياتنا رح نتحاسب يوم الدين، وحق اللي خلقك، وحق اللي خلقك بس تتلقح التلقيحة الأخرانية، رح أغسلك بمي عم تغلي غلي مشان تنشوط تشوط وتهون عليك نار جهنم. طيب لا قل لي المصاري، خلاص أخي خلاص قفرتك مسكتك، شايف وشك مرة أنا. أيوه بشرفك مو أنت فاسد علي لأبو نجم. شو؟ آسفين سامحنا. يا كوكو كبكوبة كبكوبة لك شو بدها؟ لك شو عم تعمل فوق؟ عم طعمي الكوكو فوق في عش عصافير، دايما طعميهم. الله يجازيك الخير، عم طعمي الكوكو. ايه؟ حن علي مثل ما عم تحن على الكوكو. يلا سعرك بسعرهم. والله صح، ما بدنا نخلص لك اكلاتك حبيب قلبي. صح ان شاء الله يا كوكو. اخي ساعدني ساعدني. نعم. لازم اعرف مين غريمي. ايه علينا، وانت ما بدك تبطل هالقلب الاسود والحقد. شو بدك بغريمك؟ ما بكره رح تروح على البلدية وتشتغل بالترخيص الجديد. انا لازم اعرف مين عدوي مشان احذر منه. بيقول لك المثل اعرف غريمك لا عدوك لا بطل. مزبوط، وكمان بيقول لك المثل يا صخرة على الوادي ان شاء الله توقع على الاحفاد. ان شاء الله. والايه يا فهمان بيجوز غريمك ما يكون رجال. لا ما مو رجال معناتها ولد. لك يا فتح بجوز يكون حرمه. حرمه حرمه. ايه ام فوزي قديش طلع حسابي تقبريني؟ يا حبيبة قلبي حسابك 7 ليرات، حسبت لك التنتين ب7، ما غليت عليكي لانه انت رفيقتي. تقبري قلبي، ليكي بس مثل ما وعدتيني ها لا تنسي لي البطانة. لا وحياة عينك بكره قبل الظهر بتكون عندك. وانا قد صار حسابي؟ ليش شو اخذتي من عندي؟ 4 دروع من هاي وشرفه من هاي. ها ها اللهم صل على النبي. قديش حسابك؟ 12 ليرة، كل وحدة حسبت لك اياها ب6 ليرات. تكرم عينك يا ام فوزي. الله يخلي لي اياكم، يسلموا هالايدين. يا مسخر ما في غيرك يبلاك يبقلي يا شاضومة. لا لا مو هي حرام. لا معناتها مين؟ مفهمي مرت المختار ما في غيرك يبعث لك قتلك يا شاضومة. لا مو هي، لا لا حرام. كان مين؟ ام نمر. ام نمر لا لا يا حمدي لا تظلم الناس. ام نمر إلى تم ياكل ما إلى تم يحكي. ام نعيم لا لا. ام صفوان مين هي ام صفوان؟ هي بكل حارة ما في وحده اسمها ام صفوان. لكن مين؟ يا سيدي مالك مطول، مصابح ماسي لانه صار لك ساعة عم تحكي مع حالك. اهلين يا عزو اهلين. شو طمني؟ عرفت مين اللي فتن عليك لابو نجم؟ إيه لا ما عرفت، بس مو كتير صعبة. اللي دريته انه اللي فتن علي حرمه مو رجال. وشو عرفك بقى انه حرمه مو رجال؟ هاد شبرين ونص خرطوش قال لي. وشو عرفوا الشبرين ونص خرطوش انه اللي فتن عليك حرمه مو رجال؟ بعدين يا اخي الحرمة قد ما كانت قوية ما فيها تفوت لعند رئيس المخفر وتدور بالسجلات. لك بعدين الحريم شو فهمهم بالتراخيص؟ يو العمى. اي والله بريء عليك يا عزو، هي ما خطرت على بالي. مشان هيك حط لي ببالك انه اللي فاتن عليك رجال، رجال من اهل الحارة، في بينك وبينه مشاكل، في بينك وبينه تارات، في ملاسنه. المهم تذكر لي انت هلا مين في بينك وبينه مثلا متزاول منك وانت متزاول منه؟ ايه ايه بهي معك حق. يلا خاطرك. طول بالك، طولوا بالكم. لوين رايح؟ وقعد خرطوش بالقهوة لأنه اليوم طرقنا أكلة تصفيحة وسطل لبن، والله كنا بنشتهيك. يلا السلام عليكم. ايه وعليكم السلام، الله معك، مع السلامة. صفيحة وسطل اللبن، كنت حسب حسابنا بشي قرصين 3 وكاسة لبن. إن شاء الله سم الهاري. إيه بعيد الشر عن قلبك، بعيد الشر عن قلبك، ما بيصير هيك يا حمدي تدعي على الناس. فوت لجوا. يا بزنقل يا ما بزنقل، يا بزنقل يا ما بزنقل، الظاهر عمري ما حزنقل، بالليل يا عيني بالليل، رح اقضي عمري معتر، رح اقضي عمري معتر، معتر وحظ ما عندي، بالليل يا عيني بالليل. سديت الدنيا بوشي، سديت الدنيا بوشي، الدنيا بوشي مسدودة. بالليل يا عيني بالليل، بس ربك ما بينسى حدا، ربك ما بينسى حدا، ما بينسى حدا ربك. بالليل يا عيني بالليل. فردة نقطة ببحرة، بابا ضايق كتير قاسي كتير وانا ماري قدها. خرطوش بفردة، نقطة ببحرة، بابا ضايق كتير قاسي كتير وماني قدها. خرطوش وقلبي مشرشح، حبيب وقلبي مشرشح، قلبي مشرشح وحبيب. بالليل يا عيني بالليل، لو بنسى الدنيا كلها، لو بنسى الدنيا كلها، حبي انا ما بنسى. بالليل يا عيني بالليل، وحدك شاغل لي بالي، وحدك شاغل لي بالي، ولك شاغل لي بالي وحدك. بالليل يا عيني بالليل، بشتاق لك وقت ما بشوفك، بشتاق لك وقت ما بشوفك، وقت بشوفك بشتاق لك. بالليل يا عيني بالليل. خرطوش بفردك، نقطة ببحرك، بابا ضايق كتير قاسي كتير وانا ماني قدك. خرطوش بفردك، نقطة ببحرك، بابا ضايق كتير قاسي كتير وماني قدك. خرطوش بفردك انا، خرطوش بفردك انا، فردك انا، خرطوش بالليل يا عيني بالليل. يتجوز ما بيتجوز، يتجوز ما بيتجوز، لا ما بتجوز بالمرة. بالليل يا عيني بالليل، جوازة وحدة ما بتكفي، جوازة وحدة ما بتكفي، عينه عن جواز التانية. بالليل يا عيني بالليل، يا بيندم يا ما بيندم، يا بيندم يا ما بيندم، لا رح يندم كل مرة. بالليل يا عيني بالليل، ليلة الدخلة رح يهرب، ليلة الدخلة رح يهرب، رح يهرب ليلة الدخلة. بالليل يا عيني بالليل، بالليل يا عيني بالليل، بالليل يا عيني بالليل، بالليل يا عيني بالليل.